بيبي بيبي. ها. فهد هجم على القلعة. يا قرعة. بيبي ادري قاعد نلعب دور ابطال، اقول لك قلعة قلعة. ولك ياهو قنعة؟ بيب قلعة يعني بيت. تريد قنعة يجيب بيض؟ لا، قلعة يجيب دواء سكر لان سكري صعد. ولك يا سعد. اهو بدي اروح مي، انا خطية مسكين. شو تسوي بالسكين؟ ادش نفسي. اقول لك انت ثول ودوختني، شو تريد؟ صح دوختك. باعي، اكو لعبة اسمها عصر الملوك، تقدرين تسوين جيش خاص وتقدرين تسوين معسكرات، ها، وتقدرين تدربيهم. هسه عمو مير سوى جيش خاص اسمه امير العبادي. خطية هو عنده قراية وامتحانات، ما يقدر يقوي القلعة مالته، فسووا له ساهي وفهد سال هجموا على القلعة وقتلوا الجنود. ولين هو عنده امتحانات انا قررت انه اخذه منه وادافع عن القلعة. هسه انت لازم تقومين تحملين اللعبة حتى تهجمين وياي، افتهمتي؟ ها؟ لا.